الجدد. اليوم البربر 120 ب 40 سم، شلون يعني نشتغل تثبيتها عن طريق اللحيم او ال welding. ثبتنا هاي، هذا الزوايا شيفناها وقعدناها. هنا لا تبقى شنو؟ تبقى لا تلحم عن طريق ال welding، عن طريق المشبك هذا. وقف فيديو بهاو. شباب هاي قعدناهن بهالطريقة، هذا اللحيم يصير بهالطريقة، هذا كله لحيم بهالطريقة هاي. وهاي الحافة قعدناها كبسناها ويانا عم يوقع خبط على الجيران. هذا هو هذا ال BRC كله لحيم لحمناه. هذا ال seam مال ال BRC، ال BRC اشتغله بهذا الطريقة، نلحمها سويه بهالطريقة، نلحمها سويه وبعدين نثبتهن بالتطبيق، تثبيت الربط مال المرمر.